عليكم ورحمة الله. أهلا بيكم في اليوم الرابع في رحلتنا ميري مام للوصول إن احنا نبقى أهدى وأسعد بإذن الله. طبعا احنا في المواقف وفي الحياة عموما مش دايما بنبقى احنا الفعل، ساعات بنبقى احنا مطالبين برد فعل للمواقف اللي بتحصل حوالينا والأشخاص، وفي حاجات كتير ممكن تضايقنا وتاخد مننا الهدوء أو السلام النفسي ونبقى مطالبين برد فعل. فعشان كده تقنية النهاردة هتساعدنا ان احنا رد فعلنا يبقى مختلف. احنا دايما لما بناخد رد فعل للحدث او الموقف مش بيبقى بناء على الموقف نفسه، بيبقى بناء على الافكار اللي جت في بالنا لما حصل الموقف ده. انا شفت الموقف ده ازاي، والدليل ان رد فعلي بيختلف عن رد فعل غيري، لان كل واحد بيشوف الموقف بنظرة حسب افكاره ومعتقداته. طيب ايه التقنية اللي احنا هنتعامل بيها؟ تقنية مهمة جدا من تقنيات البرمجة اللغوية العصبية، وهي ريفريم مينينج. يعني ايه الكلام ده؟ ان انا اعيد الصياغة للمعنى بتاع الموقف، يعني ببساطة كده اعيد تفسير الموقف واشوفه من زاوية مختلفة تبقى ايجابية اكتر، اديله معنى مختلف. ولما اديله معنى مختلف ده بالطبع هيخلي مشاعري تبقى نوعا ما ايجابية او على الاقل اهدى. ده بيفتح قدامي ابواب واسعة، بدل ما انا بشوف بنضارة ضيقة او برؤية احادية او تعميم او اخطاء تفكير، لا انا هشوف بنضارة اوسع شوية. وفايدة ده ايه؟ اولا هتنعكس عليكي انتي، هتحسي على الاقل ان ردود افعالك على المواقف هتبقى متأنية شوية، وبالتالي هيبقى التواصل بينك وبين اللي حواليكي في جودة، في ايجابية اكتر، هيبقى التواصل الطف واهدى، سواء جوه البيت او بره البيت، في الشغل، في البيت، في محيط الاسرة، الاصدقاء. طيب التقنية دي بتتعمل ازاي؟ ممكن تتعمل بطريقتين: ان انا اعيد صياغة الموقف نفسه بشكل ايجابي او بزاوية ايجابية، او اني اشوف الموقف ده في سياق مختلف، يعني يخليني اشوف السلوك ده بدل ما هو عيب، السلوك اللي مضايقني ده اشوفه ميزة في موقف تاني. يعني مثلا ابني عنيد ما بيسمعش كلامي، ده في السياق ده او في سياق الاسرة هو انا شايفاه كعند، لكن ممكن في سياق تاني العند ده يبقى ايجابي، لما يبقى عنده هدف ومصمم عليه، يبقى ليه شخصية، يبقى ليه رأي، محدش يسيطر عليه، محدش ياخده مثلا في سكة مش كويسة. لو هو مقتنع برأيه وعنده قيم وعنده مبادئ هيبقى مصر عليها، فهنا العند في السياق ده هيبقى ايجابي. في مواقف كتير ممكن اتعامل معاها بطريقة ريفريم يعني اعادة الصياغة. هديكي دلوقتي امثلة على مواقف ممكن بتحصل معاكي وممكن تعيدي صياغتها بالشكل ده او تعيدي تفسيرها بالشكل ده. مثلا ابني مش بيحل الواجب، هو كسول ومتعب، ولو استمر على كده هيسقط. ده التفسير المعتدل اللي انت بتفسريه. طب لو طبقنا التقنية بتاعت النهاردة، ممكن اصيغ الموقف بشكل تاني، اقول مثلا ان هو ممكن يكون عنده صعوبة في بعض المواد، او مرهق من كتر التقييمات اللي بيتكلف بيها، ممكن ان هو محتاج طريقة مختلفة في المذاكرة، محتاج دعم اكتر. ده موقف. ممكن مثلا مشكلة تاني، ابني عمره ما بيسمعني وده تعبني جدا، انا حاسة انه مش بيحترمني. ده التفسير المعتاد. اعادة الصياغة بقى هتبقى ازاي؟ هو دلوقتي في مرحلة المراهقة، يعني بيأكد على الاستقلالية، عنده احتياج انه يبقى مستقل، وبالتالي انا محتاجة اتعامل معاه بشكل مختلف عن ما كنت بتعامل معاه كطفل. مش لازم اخد كل سلوك بشكل شخصي.
لما تفسري الموقف بالطريقة دي، ده هينعكس على مشاعرك وعلى رد فعلك مع أولادك في المواقف دي. هتلاقي رد فعلك بقى متزن أكتر، هتلاقي نفسك عارفة تتعاملي مع التحدي اللي بيواجهك بشكل أحسن، هتلاقي نفسك رد فعلك بقى أهدى شوية. مثلا ابني طفل صغير بيعيط في الشارع وعمل حاجات كده في الشارع، ممكن أول تفسير هيجي في دماغي الناس كلها بتبص عليا، هيقولوا ان انا مش عارفه اربي، هيقولوا ان انا ام فاشله وابني مش كويس ومش متربي وقليل الادب. لو عايزه اعيد الصياغه بشكل ايجابي، ممكن اقول هو طفل ودي مرحله، والناس كلها بتمر في مراحل التربيه بالتحديات دي، وانا محتاجه اعلمه ازاي يعبر عن مشاعره باسلوب احسن من كده، وهي مرحلة وهتعدي. كل ما تعيدي الصياغة بشكل يخليكي أهدى، يخليكي عارفة تفكري، عارفة تاخدي رد فعل متزن، ده هينعكس على نفسيتك بشكل مؤكد. لو انتي قدامك تحدي محدد مش عارفة تعيدي الصياغة بتاعته أو تشوفيه بزاوية تانية يكون فيها إيجابية ورحمة ولطف، ممكن تشاركينا في التعليقات تقولي ايه التحدي اللي انت بتواجهيه، او من غير تفاصيل. يعني ممكن تقولي مثلا كجملة عن حد من أصدقائك واحنا نعيد صياغتها، برضو نرد عليكي في التعليقات ان احنا نعيد صياغتها بشكل إيجابي أكتر، يخليكي عارفة توصلي انك تبقي أهدى ورد فعلك يبقى متوازن. اتمنى ان احنا نطبق ونشارك، وزي ما قلت ان احنا العقل بيقاوم التغيير، فياريت لا نضغط على نفسنا وان احنا نجرب ونحاول ولو على سبيل التجربة، ولو لمدة يوم واحد، عشان نشوف نتيجة الحاجات دي الواقعية ايه. وانا واثقة ان شاء الله بمجرد التطبيق اكيد. وقبل ما عمو الناقد الداخلي ينط في دماغك ويقولك ده معناه ان احنا بنتجاهل المشاكل او ان احنا بنهرب او ان احنا يعني بنتجاهل الواقع وده مش واقعي، لا، هقولك ان ده هيعلمك انك تكوني فكرة شاملة عن الموقف. لما تشوفي الموقف بأكتر من بعد وتفسريه بأكتر من احتمال، وبعدين تتأكدي اذا كان في حاجة بتأكد التفسير ده ولا لا، ده هيخلي عندك حتى لما تاخدي قرار يبقى قرارك مبني على معلومات شاملة، انك شفتي كل الاحتمالات، شفتي كل التوقعات. ده هيعلمك المرونة، هيعلمك انك فعلا تطبقي المرونة في كل تعاملاتك. هتبقي قادرة انك تجربي فكرة واثنين وثلاثة لغاية ما فعلا توصلي ان قرارك يبقى مبني على أسس سليمة، مش مبني على رؤية أحادية يا أبيض يا أسود. لا، هتبقي فعلا اتعاملتي وشفتي أكتر من تفسير وأكتر من جانب للموضوع. ده هيخلي قرارك فعلا متزن وحقيقي، مش مجرد قرار عشوائي أو مبني على رؤية أحادية. لا، يبقى مبني على إن أنا فسرت بأكتر من احتمال واتأكدت مثلا من التفسير الصح للموقف بأكتر من طريقة، كده تبقى رؤيتي شاملة وقراري يبقى واضح ومتزن ومبني على أسس صح. ده ميزة التقنية دي، المرونة في التعامل وفي طريقة التفكير وتوسيع مدى الرؤية للأمور المختلفة في حياتنا.